عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني في الله، تحياتي من اخوكم في الله عبد من عباد الله. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على هاد القفص وعلى الطيور اللي عندي، وكيفاش انني كناخذ بعض الطيور اللي ماشي من الانتاج ديالي ولكن حاطهم عندي بعض الذكور، كنجيب لهم اناث ماشي اخوه باش كيتزاوجوا ليا، وغادي نوريكم كل الطرق باش انك تزاوج فراخ باقل تكلفه وتجيب اناث اولا ذكور باقل تكلفه، وتزيد غير واحد 15 درهم ولا 20 درهم كاع وتجيب فراخ مزيانين. تابعوا معايا الفيديو. السلام عليكم. كما قلت لكم الاخوان، كنتمنى ان هذا الفيديو تكون الجوده ديالته مزيانه، وكنستسمع على ان الضوء ما بينش مزيان، لان درت الفلاش ما غاديش يبان لكم الطيور، لان هذا الشبيك رقيق شويه، غادي يبقى يبان لكم غير الشبيك. اول حاجه عندنا هنا كما كتشوفوا الاخوان، راه هي واحد هاد الذكر، الذكر هو هذا اللي فيه شويه الخضر وشويه ديك الصفراء. عاوتاني عندنا هنايا هاد الذكر، راه هو هاد الذكر، هذا ذكر وديك الزرقاء وانت. كيفاش انا درت هاد الذكر؟ اول شيء هاد الذكر ديالي، يعني كانت عندي واحد الزويجه ولداتو ليا كما كتشوفوا، راه دابا جاهز. الانثى ماشي ديالتي، ماشي ما مولوداش عندي في القفص، كما تشوفوا هادوك ثلاثه ماشي ما مولودينش عندي في القفص. اشنو درت انا؟ الانثى اول شيء الانثى ولدات ليا ذكر، ولدات ليا 5 طيور اللهم بارك، 5 طيور. خديت انا دوك الذكور اللي مزيانين، الذكور اللي عجبوني فيهم الالوان خديت الذكور وبقاو لي الاناث. يعني ما يمكنش انني نتجاوز الذكور مع الاناث وهما اخوه، يعني ما خصنيش نتجاوزهم هما خوت. اشنو درت انا؟ هاد الاستراتيجيه تقدروا تستعملوها نتوما، غادي تفيدكم بزاف وغتكون لكم يعني ما مكلفاش. اول شيء الا بغيتي تبيع طائر من الفراخ باش يعاود فيه البيع، غتبيعو له 25 درهم. هذه اللي كنعرفوا الاثمنه ديالها 25 درهم حتى 30 درهم، فهمتوا الاخوان؟ اما الا بغيتي تشري من عنده هو تشري ب 50 درهم. اشنو كدير؟ كنمشي كنعطي دوك الفراخ اللي ما باغيش بحال الاناث. انا خصني اناث ماشي خوت، عندي الذكوره خصني اناث. كناخذ دوك الاناث اللي عندي كنديهم من الفراخ، كنقول لها نعطيك دوك الاناث وبدلهم لي بشي اناث اخرين، لان عندي الذكور ما خصهمش يتجاوزوا خوت. كندي دوك الاناث ديالي كنعطيهم من الفراخ، كنزيدو ديك 10 دراهم 15 درهم، كيعطيني اناث اخرين جاهزين يعني والدين. كنعطيهم ديك الاناث، كنزيدو 15 درهم للوحده، كيعطيني اناث اخرين جاهزين وباللون اللي بغيت، الاشكال اللي بغيت. هاد الاستراتيجيه غادي تفيدكم بزاف. الناس اللي كيمشيو يشريو كتخرج داك الذكور اناث، كتمشي تشري عاوتاني اناث 50 درهم 50 درهم بحال قدك. يعني هاد الاستراتيجيه راه مزيان. ديك 50 درهم لا تشري كل فرخه تشري ب 50 درهم، 50 درهم وحده تجيب لك 5 الفراخ. كما قلت لكم هذا هو القفص كما كتشوفوا. هنا عندي هاد البراكه هذوك اللي كنت قلت لكم عليها. دابا نشوفوا الشكل ديال القفص كيفاش درت ليه تجهيز القفص. ها هي براكه، هنا درت 2 براكات لان هنا كاين 2 ازواج كما تشوفوا، الباب والمأكيات وديك المشربيه. تما هذيك الموفيه كندير لهم فيها النعناع ولا الخص ولا داكشي. كما تشوفوا راه باقي نازل عندي ازواج في اقفاص اخرى. الا عجبكم هذا الفيديو وصلوا هذا الفيديو 20 لايك، غادي نوريكم جميع الازواج اللي عندي. دابا وريتكم غير هاد الازواج، هاد 2 ازواج ذكر وانثى، ذكر وانثى. صافي وريتكم غير هادو. ولا عجبكم الفيديو وصلوا 20 لايك، غادي ندير لكم فيديو اخر على الازواج اللي باقيين عندي وعلى طيور الكوكتيل وعلى بزاف الازواج. والمهم وصلوا هذا الفيديو ل 20 لايك. كما كتشوفوا هادو هما الازواج اللي عندي، راه هما. الا بغيتو تشوفوهم وصلوا هذا الفيديو 20 لايك. وغادي نوريكم هذا الفيديو، غادي نوريكم الفيديو الجاي ان شاء الله. الا وصلتوا هذا 20 لايك غادي نوريكم خلطه عاوتاني تحفيز الطيور. كديرها لهم في الماء، ماشي فيرتيفيش، كديرها لهم في الماء، كتقاد واحد الخلطه كديرها لهم في الماء، كيتزوجوا لك باسرع وقت. المهم كما شفتوا هي راه الذكر كيتواكل مع الانثى، راه يلاه حطيتهم هذه شي سيمانه اللهم بارك. المهم وصلوا هذا الفيديو 20 لايك، وما تنساوش تابوناو عندنا. اللي باقي اللي جديد يكتب لنا في التعليقات باش نعرفوا الناس جداد، وديروا لنا لايك ويلا.